هلا والله يا حلوين، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. رجعت وياكم اليوم بوصفة الرز بالباقلاء او تمن باقلة احنا نصيح له بالعراق. هاي اول شي فلسنا الباقلة وثرمنا الشبنت. هنا انا حمينا زيت حيل وضفنا الشبنت وهنا ضفنا التمن. طبعا التمن مغسول ومنقع حبيباتي، على مود ما ياخذ من عندنا هواي مية حتى يستوي النقعة، فد ساعة هيج. طبعا البهارات حسب الرغبة، احنا هنا نحب اللي شوية حار، خلينا فلفل اسود وماجي وملح، وانتو بعد كيمن وكيفه حسب رغبته. وهنا راح نضيف المي، طبعا مي ويا يعني اكثر من التمن باصبع، على مود ما يمرد عندنا المواد الباقلة وهاي ما تروح مونتهن كلهن اللون الاخضر مالتهن. هسه راح تشوفون ايش قد المي فوق التمن بشوية، يعني باصبع تقريبا. راح نسوي الفخاذ يشوي بين ما يستوي عندنا التمن. وهنا هاي فخاذ عندنا متبل نفس التتبيلة دائما، هسه راح تشوفوها. وهاي عندنا هنا الحشوة بوتيتا وشجر. طبعا راح نخليها بنفس التتبيلة اللي تبلنا بها الفخاذ على مود تمتص، يعني نفس الطعم يصير عندنا. هسه راح نصفطهن بالقالب مال الفرن حتى نضيفهن للفرن مثل ما تشوفون. خليناها بالفرن. وهنا نشف عندي التمن وخليتها على المقدارة. واليوم عملتي خبزات، خبز حار للفطور. هذا خبزنا لا يقسب ولا يبس، شوفوا يتطبق بكل سهولة. هسه راح اضم منه قسم بالمجمد لان عمتي وايد تخبز، يعني مال 3 ايام. برهومي اليوم جانا يفطر يمنا. وهنا بعد ما استوت عندي الفخاذ والبوتيتا والمواد كلها، راح اضيف الطماطة. اخر شي اضيفها الطماطة لان هي تنمرد. وهنا ضفتها وراح ارجعها للفرن، من يأذن اطلعها من الفرن عادي، يعني قبل الاذان، على مود تبقى حارة والطماطة شوية تنمرد عندي. واليوم جيتكم بوصفة جديدة وتخبل، اللي هي الفتة السورية. طعمها كلش طيب. هسه راح تشوفون الطريقة وياي. اول شي راح اقلي خبز التورتيلا اللي هو خبز صاج احنا نسميه. وبهذا الشكل صار عندي الخبز محمص، واللبلبي حميته حتى اسوي بيه ثريدة مع الخبز. هاي هنا سويتها. طبعا الخبز يعني اثر دحين ناعم يعني يصير مو مثل الثريد العادي. راح انقعه باللبلبي والمي واضيف فوقه اللبن او الزبادي، يصير عندي بهذا الشكل. وهنا انا راح ابدي احمص بالدهن والبصل. حمى عندي الدهن وضفت البصل. وهنا أنا عندي على الوجه مال الفتة راح اضيف الخبز اللي حمصته بالزيت. وهذا شكلها النهائي. طبعا خليت عليها من فوق حبات الحمص اللي ظلت عندي، هم يحبونه. ولهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. مع السلامة. لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة.